اهلا بكم في فيديو جديد على قناه تكتيكانو. تحليل مباراه ليفربول وليستر سيتي هنشوف فيها مع بعض شكل الفريقين الدفاعي والهجومي. هنتكلم عن الجوانب التكتيكيه اللي استخدمها روديجرز مدرب ليستر سيتي في كيفيه اخراج فريقه للكره وبناء الهجمات من الخلف تحت ضغط فريق ليفربول، بالاضافه لتوضيح من اسوا لاعب من افضل لاعب وتحليل الاهداف. يلا بينا علشان نعرف اهم التفاصيل. ليفربول بدأ المباراة بالشكل المعتاد 4-3-3 وليستر سيتي بالشكل 4-2-2-2. أبدأ بتوضيح كيفية إخراج ليستر سيتي للكرة وبناء الهجمات من الخلف مقابل ضغط لاعبي ليفربول. الليفر طبعا كان بيضغط بثلاثي الهجوم اللي هم محمد صلاح وفيرمينو وماني، ولكن لاعبي ليستر هنا الكرة لما بتكون مع شمايكل او احد قلوب الدفاع كان دايما بينزل قدامهم نديدي وتلمانس، وبالتالي بيكونوا 5 ضد 3. الخيارات الاضافيه دي كانت بتساعد لاعبي ليستر سيتي في التدرج بالكره من الثلث الاول للثلث الثاني لملعب ليفربول. لذلك هنا على ارض الملعب بنشوف لاعبي ليستر سيتي 5 ضد 3. ليه؟ لانه دايما هنا نديدي وتلمانس بينزلوا يطلبوا الكره من حارس المرمى شمايكل وقلوب الدفاع، وبالتالي هنا لاعبي ليستر سيتي هيبداوا يتدرجوا بالكره لوسط الملعب. هنا زي ما احنا شايفين نديدي بيطلب الكره من تلمانس، بعدها بيمرر لريكاردو بيريرا، بيتحرك خطوتين ريكاردو وبيبدا يبحث عن المساحه اللي هتظهر ما بين خط دفاع ليفربول وخط الوسط. بعدها يمرر هنا عند بارنس، هيبداوا يشتغلوا موقف 2 ضد 1 في المساحه خلف روبرتسون. حاله ثانيه هنا كمان لاعبي ليستر سيتي ايفانس معاه الكره، وهنا الخط الثاني من لاعبي ليستر بيتقدم ريكاردو بيريرا خطوات علشان يكسر حركيه ماني، وهنا كيلويل بيتقدم خطوات علشان يكسر حركيه محمد صلاح، وبالتالي هنا مع تلمانس ونديدي اصبح الخط الثاني من لاعبي ليستر 4 ضد 3. بالتالي هنا تلمانس هيطلب الكره ونديدي هيتحركوا وبالتالي هيكسروا ضغط لاعبي ليفربول. الحاله الثالثه هنا بتوضح لاعبي ليستر 4 ضد 2 بسبب انه نديدي وتلمانس دايما خيارات للتمرير. هنا هيراوغ نديدي، هيراوغ فينالدم، وبعدها هيمر بالكره يمرر عند بارت، وبارت هنا هيمرر عند فارد في المساحه، ولكن ارنولد هيلحق الكره لانه كان جيد جدا في الارتداد الدفاع وتغطيه المساحات. هنا زي ما احنا شايفين لاعبي ليستر صوره مميزه جدا في كيفيه اخراج الكره. الليفر بيضغط ب3 ولكن ليستر هنا قلوب الدفاع مع الحارس 3. بنشوف هنا تلمانس ونديدي 2 و3 5، الأظهرة فاتحين على أقصى الخط علشان يكسروا حركية ضغط لاعبي الهجوم ماني ومحمد صلاح. بالتالي هنا في 7 من ليستر على 3 من ليفربول. بالتالي هنشوف سهولة هنا من ليستر في تدرج بالكرة. نديدي هيمرر عند ريكاردو، بعدها الفريق يبدأ يتحول هجوميا ويبحث عن المساحة اللي بتظهر ما بين خط الدفاع وخط الوسط، وهنا تمريرة من ريكاردو هتكون خلف روبرتسون. حالة هنا كمان 4 من ليستر على 3 من ليفربول، وبالتالي هنا خيارات التمرير الإضافية دي بتساعد لاعبي ليستر في تخطي ضغط ليفربول بكل سهولة. هنا حالة كمان الكرة في الجهة اليسرى، بيبدأ يتحرك تلمانس علشان يعمل مثلث مع حامل الكرة وشيلويل على صلاح 3 ضد 1. بالتالي تلمانس هنا هيطلب الكرة من كيلويل ويبدأ يتحرك في المساحة الخالية، وبعدها يقود زملائه للتحول الهجومي. هنا لعبة كمان لما ليستر سيتي بيتعرض لضغط سداسي من لاعبي ليفربول الهجوم والوسط، بنشوف تمريره من شمايكل في المساحه الخاليه ما بين وسط ليفربول وخط الدفاع، وهنا بالتالي بنشوف الاربعه اللي بيتواجدوا بشكل مميز جدا، بارت وماديسون وبارنس وفاردي، هيبداوا هنا يستغلوا المساحات ويتحولوا هجوميا. لكن مشكله ليستر سيتي الكبيره جدا انهم كانوا اقل فعاليه واقل انتاجيه في اللمسه قبل الاخيره. اللمسه قبل الاخيره كانت سيئه، بالاضافه انه لاعبي ليفربول كانوا مميزين في التغطيات العكسيه والعوده في الارتداد الدفاعي، وبالتالي ليستر سيتي ما كانش خطير في الهجمات المرتده بعكس مباراته ضد مانشستر سيتي. حاله هنا كمان بتوضح في الشوط الثاني، ايفانس هيمرر الكره عند ريكاردو، شايفين هنا تلمانس ونديدي مع كايت على خط واحد، 3 من ليستر على 1 من ليفربول. هنشوف هنا تمريره من ريكاردو خلف فينالدام عند بارت، وهنا هيبداوا يتحركوا بالكره بارت وماديسون وبارنس يعملوا 3 على 3 هنا بيتحركوا في المساحه. بعدها هنا بارنس هيرجع
وهيمرر هنا في المساحه الخاليه ما بين جوميز وما بين ارنولد عند جيمي فاردي هيلعب الكرة عند ماديسون ويبدأ الفريق يتحول هجوميا. وهنا لقطات بتوضح الأماكن اللي كان بيستهدفها ليستر سيتي هجوميا، وهي أنصاف المساحات اللي كانت بتظهر ما بين الظهير وقلب الدفاع. هنا تمريرة من شيلويل ما بين جوميز وأرنولد عند جيمي فاردي. حالة هنا كمان تمريرة من ماديسون عند ما بين روبرتسون وفان دايك، وهنا شايفين اكتمال اللعبة. حالة هنا كمان تمريرة خلف أرنولد وخلف جوميز، وهنا 2 ضد 1. هنا حالة كمان في وسط الملعب تمريرة من تلمانس مميزة ما بين هنا فان دايك وما بين روبرتسون. وهنا حالة كمان أيضا في الشوط الثاني تمريرة عند فاردي ما بين فان دايك وما بين جوميز. وهنا آخر حالة في الشوط الثاني قبل نهاية اللقاء بتوضح نفس الفكرة. وقبل ما نروح لتحليل الجوانب التكتيكية الخاصة بليفربول في المباراة، نشوف شكل ليستر سيتي الدفاعي. كانوا بالشكل 4-2-3-1، وهنا حالة كمان بتوضح 4-2-3-1، وهنا حالة كمان بتوضح 4-2-3-1، وهنا حالة في الشوط الثاني كانوا بيتغيروا ل 4-1-4-1. ليفربول أثناء الخروج بالكرة كنا بنشوف هندرسون بيكون على يمين جوميز وفان دايك، وبنشوف هنا نبي كايتا وفينالدوم بيكونوا خيارات تمرير امام حامل الكره علشان يدوا مساحه لتقدم روبرتسون في الجهه اليسرى وارنولد في الجهه اليمنى. هجوميا ليفربول اصبح يعتمد على افكار كتيره جدا متنوعه. نبدا بالتمرير المباشر، وهنا تمريره مميزه جدا من نبي كايتا عند محمد صلاح في ظهر دفاع ليستر سيتي اللي هينفرد بيها محمد صلاح على مرمى شمايكل. هنا لعبه ثانيه وتمريره من فان دايك في ظهر دفاع ليستر سيتي، هياخدها هنا ويستلمها ساديو ماني، وماني هنا كان ممكن يسجل هدف مميز ولكن شمايكل تألق في اللعبه. وهنا الحالات اللي بتوضح التقدم المستمر هجوميا لارنولد في الجهه اليمنى وروبرتسون في الجهه اليسرى مع ثلاثي الهجوم. بالتالي بنشوف ليفربول كان بيهاجم ليستر سيتي ب5 في المرحله الاخيره. وهنا زي ما احنا شايفين حاله كمان في الشوط الثاني تقدم روبرتسون وارنولد مع ثلاثي الهجوم، وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس الفكره. هنا عرضيات من مكان مرتفع، ارنولد في الجهه اليمنى عند محمد صلاح وساديو ماني 2 على 1 عند ايفانز، ولكن ايفانز رجع للخلف واخد خطوتين وعمل تغطيه مميزه جدا. وهنا حاله ثانيه بتوضح نفس الفكره، عرضيه من مكان مرتفع من روبرتسون عند فيرمينو داخل منطقه الجزاء. وعلى الرغم من ان مصري من محبي محمد صلاح، الا ان الحق يقال محمد صلاح قدم مباراه سيئه ضد ليستر سيتي وكان من الاسوا من فريق ليفربول. محمد صلاح منتظر منه الكثير، لاعب هداف فمنتظر منه اهداف كتير. هنا محمد صلاح امامه المرمى يعتبر شبه مفتوح، يقدر يسدد على اي زاويه ولكنه شاطها في الجو ضيع الفرصه. هنا الحاله الثانيه انفرد بالمرمى، المراوغه كانت سريعه بالتالي الكوره هنا طولت منه، كان يقدر يمرر لساديو ماني ولكن محمد صلاح اظهر فيها انانيه كبيره وطمع في اللعبه ولكنه شاطها في الشبكه. هنا حاله كمان ثالثه من الشوط الثاني، محمد صلاح كان يقدر يسدد مباشره بوش رجله ولكنه بيلعبها ببطن رجله فبتعلى علشان الكوره جايه له عاليه من على الارض. هنا حاله كمان شاطها فكانت في العارضه. وهنا الحاله اللي كانت 1 ضد 1، ودي بقى غالبا مشكله محمد صلاح، ان الكره ما تكون واقفه على الارض يبقى صعب جدا يراوغ، ولكن الكره سريعه قدامه فيقدر يراوغ بالسرعه. ولكن ده اللي لازم محمد صلاح يطور فيه نفسه بصوره كبيره جدا علشان المدافعين بيبداوا يحفظوه ويبداوا يفهموه. من دون الكره ليفربول كان بيطبق حاجه اسمها الضغط العكسي، وهو تطبيق الضغط بعد فقدان الكره في ملعب ليستر سيتي لاسترجاعها في اقل عدد من الثواني، وبالتالي بكتم عمليه التحول الهجومي لفريق ليستر سيتي. هنا 5 من الليفر ضد 2 من ليستر، وهنا حاله ثانيه 7 ضد 7، وهنا 2 على 2. ليفربول دفاعيا كان بيظهر خلف الكرة بالشكل 4-3-3 باللعب دفاع متقدم والاعتماد على خط التسلل علشان يوقعوا مهاجمي ليستر سيتي في التسلل، وفعلا ده كان بيحصل، وبالتالي فليفربول كان بيعدم هجمات ليستر سيتي الهجومية. حالة هنا بتوضح تغير فريق ليفربول للشكل 4-1-4-1، وهنا حالة أكثر وضوحا بال4-1-4-1. وقبل نهاية اللقاء وكل اللاعيبة بترجع مع لعيبة الوسط بتساند الدفاع، وبالتالي هنا بنشوف ليفربول بال4-5-1. ولما نروح لتحليل الأهداف، فالهدف الأول بدأ بعد ارتداد الكرة من الركنية، راحت عند أرنولد، عمل عرضية عند فيرمينو وصلاح، فيرمينو بيتفوق في الهواء على شيلويل وبيسجل الهدف الأول بكل سهولة. في الهدف الثاني أيضا بدأ من ركنية، ضربة جزاء على المدافع التركي،
هنا شمايكل بيختار الزاويه ولسه ميلنر ما راحش للكره، ميلنر هنا اتسعت امام المرمى وبالتالي سجل الهدف الثاني بكل سهوله وذكاء. وفي الهدف الثالث هنا بنشوف فيرمينو هنا مع ساديو ماني بيطلبوا الكره في المساحه الخاليه بين خطوط ليستر سيتي، بيتبادلوا مع بعض التمرير. الكره هنا بتكون مع فيرمينيو بياخد وقته على الكره، وهنا هيبدا يمرر لميلنر في المساحه الخاليه، وبنشوف هنا ميلنر بعدها بيطلب الكره، هيمرر ميلنر هنا لارنولد، وهيتحرك هنا فيرمينيو بشكل مباشر على ال 18. ارنولد هيعمل عرضيه، ساديو ماني هيختار اليمين وفيرمينيو الشمال، هيعملوا حركه المقص، هتفضل مساحه لفيرمينيو فهيسجل الهدف الثالث بكل سهوله. وفي الهدف الرابع هنا هنشوف مع بعض بيطلب الكرة هنا فينالدم، بعدها هنا شايفين ارنولد في الثانية 10 بيقطع المساحة دي كلها، لسه الثانية 10 وماشي ارنولد عمال ينطلق وبيطلب الكرة هنا في المساحة الخالية من ساديو ماني، زي ما احنا شايفين قطع المسافة دي كلها في 5 ثواني وسدد ارنولد الهدف الرابع بكل امتياز. ولذلك من وجهة نظر المتواضعة فالكسندر ارنولد هو نجم اللقاء الاول. بكده اكون وصلت لختام الحلقة. في النهاية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم التحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد من قناة تكتيكانو، دمتم في رعاية الله. سلام.